يا ناس، يا عالم، يا عراقيين، هذا مو اوزمو اللي تعرفونه اللي تجيبوه لاطفالكم، هذا dog collection، تمام؟ شنو هاي؟ مجموعة الكلاب، زين؟ هذا مخصص للكلاب. باوعوا، يعني من تشوفوه بالاسواق لا تاكلوه، لا تجيبوه، لان حتى مكونات الغذائية تختلف، تمام؟ وهذا شكله اللي هو احنا متعودين ناكله، طيب، يعني حتى الكبار ياكلوه. ليش؟ يعني هو عبارة عن شوكليت، كاكاو ونستله، زين؟ بس هذا طلع مال كلاب، تمام؟ هاي شركة تركية، يعني مو شركة معروفة، هي تسوي copy من المنتجات مثل اوزمو، شركة اوزمو المعروفة. انا هسه اريد اوجه فد رسالة للناس اللي يجيبون منه، جماعة الماركتات والاسواق، يابا لا تجيبون منه، هذا مال كلاب، راح تسممون العالم. هو طيب، انا اقول لكم طيب، انا ماكله طيب، بس يا اخوان طلع مال كلاب. شوفوا، فيعني يجوز هواي ما منتبهين. انا هسه ترجمته وقريت المعلومات، طلع بي يعني هو خاص للكلاب، فبكيفكم. هو طيب، انا اعترف، بس يابا مال dogs، مال كلاب، وبكيفكم بعد. انا بالمناسبة اعذبه، يعني لان بيه طلع مكونات غذائية بيها بروتين وكذا خاصة للحيوانات. ودمتم سالمين، مع السلامة.